ايه يا بنتي، الحمد لله على السلامة. ايه نقول مبروك؟ لا مبروك ايه يا عم، شكلي مش هتجوز خالص اصلا. ليه؟ ايه اللي حصل؟ ماما بتقول كلام وبابا اصلا مش موافق وخاله بيقول كلام تاني خالص، فمش عارفه بقى لسه. طب وبعدين هتعملوا ايه؟ المفروض ان جده لما يرجع الاسبوع الجاي من السفر هيقعدوا بقى معايا يتكلموا يعني. طبيعي ان احنا نختلف في الاراء، بس اللي مش طبيعي ان كل واحد يتشبث برايه وما يحترمش راي غيره وفي الاخر ما نوصلش لحل. وده اللي هنتكلم عليه في حلقتنا النهارده من جيل بكره. احترام التنوع والتعاطف والمشاركه مهارات بيحتاجها كل الناس علشان يقدروا يندمجوا مع مكونات اي مجتمع بيعيشوا فيه، وكمان بتساعدهم انهم يعملوا علاقات ناجحه في مجتمعهم او لما يتنقلوا لمجتمع تاني سواء للدراسه او العمل. ومن ناحية تانية ازاي يحافظوا على مجتمع مترابط ومتماسك وقوي مفيهوش لا تعصب ولا تطرف ولا عنصرية. أنا محمد عمار وهتكلم معاكم النهاردة عن مهارات التعايش والمواطنة الفعالة اللي موجودة تحت بعد تعلم لتعيش في إطار المهارات الحياتية اللي عرفناها مع بعض. روابط الحلقات اللي فاتت هنلاقيها في وصف الفيديو. ولأن رؤية مصر 2030 بتأكد على حق كل ولاد مصر في إنهم يتعلموا القيم والمهارات دي، فطبيعي إن احنا نلاقي قيم ومهارات التعايش بتدرس جوه المنهج، علشان نلاقي بعد كده كل واحد شاطر في مهنته عنده ضوابط أخلاقية وقيم وإحساس بالمسؤولية ناحية المجتمع وأفراده. تفتكر إيه الهدف إن المعلم يطلب من تلاميذ في ثالثة ابتدائي إنهم يتناقشوا في أهم مهارتين محتاجين يركزوا عليهم طول السنة، ويتناقشوا في الكلام ده في مجموعاتهم الصغيرة، والمعلم يكتب النتائج كلها على السبورة ويعملوا تصويت على ده وياخدوا أهم 3 مهارات خدوا أعلى أصوات ويكتبوا الكلام ده في كتبهم ويمضوا عليها علشان يبقى ده الميثاق اللي هيلتزموا بيه طول السنة. تعالوا كده نرتب مع بعض خطوات النشاط اللي قام بيه التلاميذ. أول حاجة، كل واحد عبر عن رأيه واحترم رأي غيره في مجموعات صغيرة. اتناقشوا وعرضوا نتيجة مناقشاتهم. شاركوا بالتصويت مرة في مجموعاتهم الصغيرة ومرة مع الفصل كله. وصلوا لرأي جماعي، ودول كمان وقعوا على انهم يلتزموا باللي اتفقوا عليه علشان يبقى ده تحمل مسؤولية. والميثاق اللي كتبوه في الكتب بتاعتهم هو ده اللي اتنشر واتعلق في الفصل عشان يبقى ميثاق الفصل كله طول السنة. بتفكرك بحاجة خطوات النشاط دي؟ ايوه فعلا، ده بيتحقق في عملية سن وتشريع القوانين اللي بتستخدم للجمعيات او للنوادي او حتى في المجتمعات الكبيرة او الصغيرة. المثال اللي فات ده وضحت فيه جدا مهارات احترام التنوع والمشاركة. من الحاجات الجميلة اللي اتربى عليها جيلنا اننا نحس بغيرنا ونقدر ظروفه ونتعاطف معاه ونشاركه. كل دي مهارات وقيم محتاجين ولادنا يتشربوها وتبقى جزء من سلوك حياتهم اليومية. وهنا بيجي دور مهارة التعاطف وتقدير الآخر واللي هتكلمكم عليها إيمان السيد. الأسبوع اللي فات شفنا عدد كبير جدا من رسائل الشكر والتقدير اللي حضراتكم وجهتوها لبعض ردا على البوست اللي احنا طلبنا منكم فيه انكم تشكروا بعض. واكيد مش هنضيع فرصه زي دي ان احنا نشكركم على التفاعل الهائل اللي كان مع البوست ده وكمان مع البوستات والفيديوهات التانية. بس خليني اسالك سؤال، ايه كان احساسك لما جات لك رساله شكر او تقدير ليك؟ مفيش شك ان الكلمه الحلوه بتفرق معانا، واكيد كلنا بنفرح لما نسمع كلمه شكر او كلمه تقدير. نفس اللي حصل ده بيحصل في الفصل في ثالثه ابتدائي لما المدرس بيطلب من ولاده ان كل واحد منهم يصمم كارت ويكتب فيه كلمه شكر لحد من زمايله، وبعد كده بيسالهم ايه احساسكم لما قريتوا الكلام ده. وبكده الولاد بيعرفوا اهميه التعاطف وازاي ان هم ضروري ان هم يشعروا بالاخرين ويشكروهم على دورهم ولو بكلمه شكر بسيطه. وفي غيره امثله تانية كتير، زي مثلا الفيديو اللي قدامنا ده اللي بيوضح واحده من معلمي مصر المتميزين اللي اخذت ولادها في زياره للمخبز، وبعد كده طلبت منهم انهم يكتبوا رساله شكر وتقدير للخباز عشان المجهود اللي بيبذله. وبكده التلاميذ بدأوا ان هم يمارسوا مهاره التعاطف بشكل عملي وازاي يقدروا دور الاخرين وكمان يربطوا اللي هم اتعلموه بالحياه الواقعيه. مش بس الانشطه الولاد بتنفذها بتساعد على كده، احنا كمان بنلاقي مجموعه من الفيديوهات الرائعه اللي ممكن الولاد يتفرجوا عليها في المدرسه او في البيت، موجوده على بنك المعرفه المصري، واللي بتدعم وبتقوي المهارات والمفاهيم اللي احنا عايزين ولاد يكتسبوها. زي مثلا الفيديو اللي قدامنا ده اللي شايفين فيه ازاي الولاد بيتعاملوا مع بعض بمنتهى الانسجام رغم اختلافهم في الشكل والاهتمامات والميول. مهارات وقيم التعايش دي بتتطور مع الولاد لما بيكبروا، فبجانب كتاب اكتشف والمهارات والقيم اللي فيه بيدرسوا كتاب بعنوان القيم واحترام الآخر،
واللي بيأكد على غرس القيم دي عند الأولاد بحيث إنها تنعكس على تصرفاتهم في المستقبل. جيل بكرة اللي هيتربى ويتعلم في المدارس على قيم ومهارات زي احترام التنوع والمشاركة والتعاطف والحب والأمانة والمثابرة، هو ده الجيل اللي احنا عايزين نعلمه ازاي يعيش سعيد مع غيره زي ما علمناه ازاي يواصل تعليمه بنجاح وكمان يعمل بكفاءة عشان يكونوا متميزين جوه بلدهم وبره كمان، زي دكتور أحمد زويل، دكتور مجدي يعقوب، ودكتور محمد مشالي ومحمد صلاح وغيرهم كتير من النماذج المشرفة اللي قدروا ان هم يندمجوا مع مجتمعهم او في مجتمعات تانية مختلفة، وكمان قدروا يثبتوا نفسهم للعالم كله. واكيد اللي هنزرعه النهارده هنجني ثماره في جيل بكره.